يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب. أول شي ما مشترك بالقناة يشترك حتى يوصل له كل جديد إن شاء الله. كناري لونكشاير فول تغريد وفول ضخامة مثل ما تشوفون حجمه ما شاء الله. سعره 50,000 مثل ما شفتوا تغريدة شلونه، وهسه هم راح أشوفكم بعد التغريدة. مكان بغداد الحسينية مراجدية، الرقم مالته موجود بالوصف، اللي يحب يشتري يتصل علي وإن شاء الله ما أقصر وياه. ما شاء الله شباب، بالعافية على اللي ياخذه. شفتوا تغريدة، وهاي أنا واقف قدام مكتبة الطير. ما شاء الله. سعره 50,000، مكان بغداد الحسينية مراجدية. راح أقرب لكم الكاميرا عليه حتى تشوفون ضخامته وشكله. يعني الطير جاهز من كل شي. شوفوا الضخامة شباب، شوفوا النصبة، ولون حلو، وتغريد فول. بعد الواحد شري كل المواصفات موجودة بيه. تحياتي للجميع.